راه كاين بعض الناس وحالتهم كتشفي العدا، والدين ديالهم مفلقين والرجلين ديالهم مفلقين والزغب عندهم هنا وهنا، السنان وحده هنا وحده هنا، وشي سروال مقطع. عندهم الفلوس، ماشي ما عندهمش. وراه شوف وصاحبي، لا ما عندكش باش تشري الجيليت، اجي لعندي نعطيك الجيليت باش تكرط الوجه ديالك. 5 درهم كيدير الجيليت، وما كيدير شي 1000 مليون ولا 2000 مليون ولا 100 ريال اصاحبي. والانسان يتهلا براسو، وراه تيقول واحد المثل العربي: وشوية الاخرة وشوية للدنيا. ودير شوية العمل الصالح تلقاه في الاخرة ديالك، وتهلا في راسك في هاد الدنيا الغراره. علاش غتحس في راسك؟ جمع الريالات، جمع الريالات، فين غتوصل بهاد الريالات؟ شنو غدير في الحياه؟ وغدا يوم القيامة غتحاسبك النفس ديالك، النفس ديالك غتحاسبك مع الله تعالى. تقول الله تعالى: هذا السيد هذا المخلوق ما تهلاش فينا في الدنيا. اليدين يقول له ما تهلاش فينا، ما حاولش علينا. العينين يقولوا ما كيخليناش نعسو. الودنين يقولوا له راه سمعنا. الرجلين يقولوا له مشينا. صاحبي، مالكم؟ مالكم اصاحبي؟ اش ديو من هاد الدنيا؟ اش بغيتو من هاد الدنيا الغراره توصلوا؟ وما الحياة الدنيا الا متاع الغرور. الدنيا راه لا شيء. شوف، طير ولا جلس، اخرها نعس تحت الارض. والصلاة على النبي.